الاسم. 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 السيد جمال الدين الحسيني. السيد جمال الدين الحسيني. هل أنت من الأشراف؟ هل أنت من الأشراف؟ هل أنت من الأشراف؟ هل أنت من الأشراف؟ من أبناء الحسين رضي الله عنه؟ من أبناء الحسين رضي الله عنه. من أبناء الحسين. من أبناء حسين رضي الله عنه. من أبناء حسين رضي الله عنه. نعم. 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 إيراني أنت؟ إيراني أنت؟ إيراني أنت؟ إيراني أنت؟ إيراني أنت؟ إيراني أنت؟ بل أفغاني. بل أفغاني. بل أفغاني. إذا نكتب السيد جمال الدين الحسيني الأفغاني. إذن نكتب السيد جمال الدين الحسيني الأفغاني. إذن نكتب. إذن نكتب السيد جمال الدين الحسيني الأفغاني. كما تشائين. كما تشائين. كما تشائين. كما تشائين. كم ستمكث؟ كم ستمكث؟ كم ستمكث؟ كم ستمكث؟ ربما يوما وربما عاما. ربما يوما وربما عاما. ربما يوما وربما عاما. ربما يوما وربما عاما. ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ أعني ما قلت. أعني ما قلت. أعني ما قلت. أعني ما قلت. قلت. لا أعرف كم يوما سأمكث. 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 هذا يتوقف على أمور كثيرة. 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 هل جئت للتجارة؟ هل جئت للتجارة؟ هل جئت للتجارة؟ هل جئت للتجارة؟ للبيع والشراء؟ للبيع والشراء. للبيع والشراء. كلا. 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 لا يبدو الأمر على هذا النحو. لا يبدو الأمر على هذا النحو.
لا يبدو الأمر على هذا النحو. لا يبدو الأمر على هذا النحو. على هذا النحو. هذه شرط العلماء على رأسك. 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 معذرة يا سيد جمال الدين. معذرة يا سيد جمال الدين. معذرة يا سيد جمال الدين. معذرة